مشكل والله تيهزني بسنانو. ملي اختي انت هاد راجلك يهزك بسنانو، وهاد راجلك انتيا واخا ديري له اللي درتي له ما يتخلاش عليك ويوقف معاك. اختي شنو قضيتك انت؟ وانا بغيت انا كنسولك من هاد ال live، شنو قضيتك انت وهاد راجلك؟ بغيت نعرف. ولا لاحظتوا اخوتي هاد النهار في ال live كله هضرات على ثلاثة الناس اللي هما انا وصاريكول وعجوزتها، راجلها ما جبداتوش بتاتا. واللي ما تاقش في هضرتي يرجع لل live، راه كاين في اليوتيوب، وتفرجوا له من A حتى ل Z. وديك الساعة الا لقيتو كلامي غلط قولوا لي انت كذابه. ما جبداتش راجلها بتاتا، ما جبداتوش حتى قالت لك انا هذاك الشماته ما بقاش عندي به الغرض. انت لا، المشكل الوحيد ديالك مع راجلك لان في الاول بغيتي ديري التكميم وجمعتي ال dossier ديال التكميم ومشيتي عند الدكتور اللي كاين في المعارف، وحتى بغيتي تدخلي ديري التكميم وما خلاكش ونوضتي معاه قيامه، وجيتي كتعيطي لي انا وكتعاودي لي وكتشكي وكتقولي لي داير الفعل.